السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا مجددا فيديو جديد. اليوم غادا نشارك معكم هاد كوكليسيدال باراسيتامول 100. ديجا حطيت لكم كوكليسيدال 250 وجاوني في التعليق بان اغلبيه السيدات قالوا لي نهضر لهم على هاد كوكليسيدال اللي هو نوريسون، يعني ديال الوليدات الصغيورين اللي يلاه زايدين. فانا قلت غادا نهضر، كنجاوب في لي كومونتير وكذلك كنجاوب في الواتساب. قلت غادا نحط فيديو هكا باش تكون استفاده للجميع. فمرحبا بالناس اللي انضموا للقناه مؤخرا، مرحبا بالاشتراكات ديالكم ومرحبا بالتعاليق ديالكم وكذلك مرحبا بلي لايك ديالكم. فهذا كيدل بان يعني المحتوى نال الرضا ديالكم، وانا يعني عجبني الحال. كنشكركم بزاف، وكنتمنى يكون الدعم ديالكم ليا، وشكرا على يعني شكرا على التعليق وشكرا على هذوك لي لايك وشكرا على انضمام ديالكم للقناه. فغادي نبداو على بركه الله. ديجا كيف ما قلت لكم انا حطيت كوكليسيدال باراسيتامول 250 اللي هضرت لكم عليه وحطيت فيديو مؤخرا عليه. دابا غنهضر لكم على كوكليسيدال باراسيتامول 100. اذا البنات، فانا ديجا شرحت لكم كوكليسيدال 250 باراسيتامول اللي فيها 250، يعني ديجا شرحتها في الفيديو. فاليوم غادا نشرح لكم هاد كوكليسيدال. فاول حاجه كوكليسيدال باراسيتامول فهي الوليدات اولا الرضع، يعني الوليدات الصغار الرضع اللي عندهم مشكل ديال الكحبه، اللي عندهم يعني لا فيفر سخانه، واللي عندهم لا غريب، يعني نويفاتهم كيسيلوا. راه نتوما عارفين المنزله اللي كتكون دابا، فهاد كوكليسيدال كتصلح ليهم. فهذه هي اونتي بيريتيك واونتالجيك وعلى حساب لا غريب. وحتى بالنسبه يعني بالنسبه لداك الوليدات اللي كيكون عندهم نويفاتهم دايزين بزاف وهذا، فيقدروا يستعملوهم كذلك. اذا البنات، فغادي نجيو طريقه الاستعمال كيف ما قلت لكم. فهذا كيخدم لافيف، كيخدم الكحبه، كيخدم لا غريب، يعني كيخدم بزاف د الحوايج. كوكليسيدال بصفه عامه لان فيه حتى 500 ديال الكبار وفيه 250 كيف ما وريتكم هذاك النهار. فحتى يعني دوك الوليدات اللي غاديين يديروا كوكليسيدال 250 راه يقدروا يستعملوهم حتى ملي كيكون عندهم داك الحريق ديال السنينات. علاش؟ لانه اونتالجيك وبطبيعه الحال راه فيه الباراسيتامول، يعني راه كيهمدوا هذوك الحريق اللي كيكون. فهنا كوكليسيدال باراسيتامول 100 فهي كتعطى يعني من شهرين حتى ل 9 شهور، من شهرين حتى ل 9 شهور. او لا كنمشيو على حساب البوا، يعني كنمشيو على حساب الوزن اللي هو من 5 كيلو حتى ل 8 كيلو، من 5 كيلو حتى ل 8 كيلو. فهذا هو يعني البوا اللي كيدار فيه هاد كوكليسيدال باراسيتامول. كان عنده 15 كيلو او 14 كيلو فاكيد غادي يدير كوكليسيدال باراسيتامول 250 اللي كنت ديجا هضرت لكم عليه. هذا هو الخطا اللي اغلبيه السيدات كيديروه. كتقدر وليد يلا عنده 6 شهور 7 شهور وكتمشي دير ليه كوكليسيدال هذوك الشيبيين اللي هما فيهم 250، وبالتالي فهي يعني كتعطيه لا دوز اكثر من اللي خصو ياخذها هذاك الرضيع. فبالنسبه نعاود نقولها، فبالنسبه للوليدات اللي عندهم اولا الرضع فهذا كيتعطى الاغلبيه يعني من الزياده حتى العام، حيت الوليدات كتكون عندهم ديك من 2 كيلو حتى ل 9 حتى ل 10، يعني هذا هو البوا اللي كيكون نورمال. اذا غادي نبقاو نديرو هاد القويلبات، واحد في الصباح وواحد في الليل، يعني واحد المده ديال 5 ايام ولا 6 ايام. غادي تقولوا لي واش نديرو مع هادو لي بخان، على حساب دابا انا هذا كنشرح لكم لا ياش كيليق وكيفاش كنخدموا به. اما نتوما الا كنتو ديجا درتو كونسلطاسيون عند الطبيب وعطاكم مثلا كوكليسيدال وعطاكم واحد الانتيبيوتيك وعطاكم واحد الانتيبيريتيك واحد اخر، فاكيد هو الطبيب غادي يشرح لكم طريقه الاستعمال. انا كنقول لكم بالنسبه غير كان عندكم كوكليسيدال في الدار، لان اصلا لا فارماسي ديال الدار ضروري خاص يكون فيها كوكليسيدال، يكون فيها دوليبخان، ويكون فيها واحد السيرو ديال الكحبه، ويكون فيها واحد السيرو انتيبيوتيك كاحتياط، ويكون فيها كذلك بيتادين. المهم نتوما عارفين ضروري هاد لا فارماسي ديال الدار تكون فيها هاد البرودويات بحال هكا. فانا كنقول لكم مثلا عرفتوا الوليدات الصغار سيرتو لي بيبي راهما دغيا كطلعوا من السخانه، دغيا كتشدهم هذيك الكحبه، دغيا سيرتو في هاد الوقيته دابا اللي حنا فيها، يعني دغيا كتشدهم الكحبه وكيولي نويفاتهم دايزين. فانا كنقول لكم هنا الا كان عندكم كوكليسيدال فتقدروا ديروا واحد في الصباح وواحد في الليل بلي ما تشوفوا الطبيب. درتوا ليه كوكليسيدال ولا مزيان صافي راه كتبعوا ليه التريتمون. انا واحد الطريقه اللي
كتعجبني. وديجا قلت لكم في الفيديو اللي قبل فاش شرحت لكم هاد كوكليسيدال 250، فانا قلت لكم انا كنتبعها لوليداتي، فانا من غير كندير لهم قويله في الصباح وقويله في الليل، فانا كناخذ واحد شويه من واحد السيبو واحد اخر اولا من واحد القويل بواحد اخر، وكنحكو مزيان بين يديا، كنسخنو وكندهن لهم الصدر ديالهم وكندهن لهم الجناب ديالهم بهاد القويلب وحتى الظهر ديالهم. فكيسخن لهم الصدر وما كتبقاش عندهم هذيك الكحبه، يعني في الليل كيبقاو الليل كله هما كيكحبوا، فهو كيسخنهم. هذه الطريقه البنات غير تبعوها راها مخيره، وبطبيعه الحال غادي تبقاو ديروا واحد في الصباح وواحد في الليل. الا كان عندكم تريتمون ردوا البال، الا كان عندكم تريتمون وفيه حتى هو مثلا عندكم دوليبران مع كوكليسيدال تا هو فيه الباراسيتامول، فاتونسيون ديروهم بجوجهم في خطره، لان ديجا هذا كيكون فيه يعني الميليغرام اللي غيكون في دوليبران الاخر. فاغلبيه ديال لي ميدسان ملي كيعطيو تريتمون اللي كيكون فيه كوكليسيدال وهذا فيه الباراسيتامول، فالاخر اكيد غيعطيو فيه ليبوبروفين. علاش؟ باش نبقاو نخالفوهم كل 4 سوايع اولا كل 5 سوايع مع هذاك لونتيبيوتيك. هذه في حاله ملي كيعطيكم واحد تريتمون، يعني ملي كيعطيكم تريتمون كامل. اما الا كان مثلا غير كوكليسيدال مع مثلا شي سيرو ديال الكحبه اولا مع شي انتيبيوتيك، فهذه هي طريقه الاستعمال اللي انا قلتها لكم. كنديروا واحد في الصباح وكنديروا واحد في الليل، واحد المده ديال اسبوع، وان شاء الله يعني ما كتبقاش عندهم هذيك الكحبه اللي كتكون مجهده وهذيك لا غريب اللي كتكون مجهده. فانا كنصحكم اي سيده في المنزل ضروري يكون عندها كوكليسيدال، فهو اصلا الثمن ديالو يعني ماشي غالي، هو كيدير 17 درهم 70 وفيه 12 سيبو، يعني كيكون احتياط، كيكون عندكم في الدار وقت اللي كتبغيو يعني كتلقاو. هو في الصيف كديروه في الثلاجه، كيف ما كنعرفوا كاع لي سيبو كيذوبوا في الصيف، كنديروه في باب الثلاجه، ما ديروش فريغو. واحد السيده واحد النهار قالت لي كاع لي سيبو كنديروهم في فريغو، ممنوع ديروا السيبو في فريغو، ديروا غير في الباب الثلاجه، لان كتكون درجه الحراره مناسبه لهذوك القويلبات. اما في البرد فكنديروهم غير في بلاكار عادي، بلاكار كيكون بارد، كديروا لي سيبو ديال وليداتكم في البلاكار. ونعاود نقولها لكم، ضروري ومؤكد كوكليسيدال وقيسه ديال البرد يكون عندكم كوكليسيدال، ويكون عندكم تروفيغيس، من بعد غنحط لكم تروفيغيس هو غنهضر عليه، ويكون عندكم دوليبران ديال السخانه على حساب البوا ديال الوليدات ديالكم، ويكون عندكم سيرو ديال الكحبه. من بعد غنشارك معكم هاد لا فارماسي اللي كتكون في الدار عندنا صغيره، ضروري البنات يكون عندنا هادشي، لان كتعرفوا الوليدات في اي وقيته كيمرضوا، في اي وقيته كطلع لهم السخانه، في اي وقيته كيكحبوا، في اي وقيته كيتجرحوا، ضروري تكون عندنا هاد لا فارماسي. فانا اذا البنات فهاد المعلومات اللي بغيت نقولها لكم، انا ديجا راني قلتها في كوكليسيدال 250، ولكن ما فيها باس نعاودها لكم هنا، لان اغلبيه السيدات في الواتساب قالوا لي هضري لنا على هاد كوكليسيدال نوريسون. هاد نوريسون راه هما الرضع يعني ديال الوليدات الصغار. ف نقول لكم واحد الحاجه، مثلا عندنا وليد صغير باقي صغير، يلا عنده شهرين 3 شهور، ونويفاتو بداو كيدوزو وبدا كيكحب واحد شويه، فغادا ديري ليه هاد القويلب واحد في الصباح وواحد في الليل، وغادا تتبعيهم ليه واحد 3 ايام. الى هذاك الوليد يعني مده ديال 3 ايام وكتبان لك السخانه كتطلع ليه، وكتبان لك يعني هذا القويلب ما دار ليه حتى شي حاجه، فاكيد غتكون عنده شي التهاب ولا شي انفيكسيون اللي خصو يشوف واحد كونسلطاسيون ديال الطبيب. يعني هذه مفروغ منها. انا كوكليسيدال كنستعملها الا كانت الكحبه يعني باديهم الكحبه، عندهم لا غريب باديهم، عندهم فيهم السخانه طلعت لهم على غفله في الليل، فانا كنعاون بهاد كوكليسيدال والحمد لله دائما كيقضي لي الغرض. فاللي بغيت نقول لكم كاين كوكليسيدال وكاين سيبوزيدال، هما راهم بحال انا غنوريهم لكم. هانتوما البنات هنا هذا كوكليسيدال ياك، وكاين سيبوزيدال، ها هو سيبوزيدال هما، وهذا تا هو سيبوزيدال تا هو بحال هذا الشكل، كاين في الصفر وفيه نوريسون. هادو راه بحال هادو، راه غير واحد القضيه اللي بغيت نشرحها لكم، هذا جينيريك، يعني هذا شركه وهذا شركه، هذا هو الاول وهذا سيتان جينيريك، غير باش تفهموا، حيت الاغلبيه اللي كيقولوا لي لا راه هذا ماشي بحال هذا، هما بحال حتى هما ديال لا فيفر ديال لا غريب ديال الحريق ديال كلشي، ولكن غير هذا شركه وهذاك شركه، هذا هو الفرق اللي بيناتهم. فباش ما يبقاش عندكم واحد حيت شحال من واحد كيقول لي لا ما بغيتش هذا، بغيت هذا، ما بغيتش هذا، ما كيخدمش لي هذا، هما راه بحال نفس الماده اللي كاينه في كوكليسيدال كاينه في السيبوزيدال بحال. فكنتمنى البنات يعني هاد المعلومات اللي عطيتكم تفيدكم، واللي بغى اي حاجه يعرفها على اي دواء خليها لي في لي كومونتير، اولا كيف ما كدوزوا عندي في الواتساب خليو لي غير شي يعني سؤال ولا هذا، وانا غنحط لكم عليه فيديو. اسمع مرحبا والف مرحبا. هنا سال الفيديو ديالنا، اي سؤال كيف ما قلت لكم خليوه ليا. دمتم في رعايه الله، والى فيديو مقبل ان شاء الله.